انا هو الشباب كاع، انا هو ال fort كاع، انا المظلمات اللي يشوفوني ينخلعوا، انا هو ال podcasteur المخير كاع فيكم. ما كان لا انسينا لا مروان كروابي. انا من يشوفوني les podcasteurs ينخلعوا. يو مياو، انا نقصر بركة. على بالكم صح، عوانة تاع قصر برك. ما تنساوش انا ماشي كيما هاد الجور تاع هاد البنادم. هاد البنادم الشخصية تاعو ما فهمناهاش، ما عندوش قلب، de toute façon ما عندوش قلب. هاد البنادم اللي كنت تشوفو فيه، اللي راني نوريكم فيه، هذا انسان شغلك تهضر مع حجره، شغلك تهضر مع حجره، تهضر مع حجره بالك تجاوبك وتقول لك انا ما تهضرش عليا، ما تهضرش عليا، انا خير منك، ما تهضرش عليا المجتمع. يا بر. انا هو الشباب كاع. مرة هاتري اليوم انت تقدر الرقم نتاعو اليوم.